ابن الفارض. وعمر بن علي ابن الفارض الحموي الأصلي المصري المولد والنشأة والوفاء، أشعر المتصوفين، ولقب سلطان العاشقين. قال ابن الفارض: قلبي يحدثني بأنك متلفي، روحي فداك عرفت أم لم تعرفي. لم أقض حق هواك إن كنت الذي لم أقض فيه أسا ومثلي من يفي. ما لي سوى روحي وباذل نفسه في حب من يهواه ليس بمسرفي. فلئن رضيت بها فقد أسعفتني، يا خيبة المسعى إذا لم تسعفي. واسأل نجوم الليل هل زار الكرى جفني، وكيف يزور من لم يعرفي. أهفو لأنفاس النسيم تعلة، ولوجه من نقلت شذاه تشوفي. أخفيت حبكم فأخفاني أسا، حتى لعمري كدت عني أختفي. أنت القتيل بأي من أحببته، فاختر لنفسك في الهوى من تصطفي. قل للعذول أطلت لومي طامعا، إن الملام عن الهوى مستوقفي. مني له ذل الخضوع ومنه لي عز المنوع وقوة المستضعف. أليف الصدود ولي فؤاد لم يزل، مذ كنت غير وداده لم يألفي. كل البدور إذا تجلى مقبلا تصبو إليه، وكل قد أهيفي.